السلام عليكم خواتاتي، مع صفاء سماسيم Cuisine. اليوم حندير لكم gâteau sec. نبداو على بركة الله. عندي في هذا ال récipient 125 غرام تاع زبدة مارغرين على حرارة المطبخ. عندي قرصة ملح، la vanille مغرف كبيره، انا نحب ندير la vanille. عندي 3 حبات بيض، عندي كاس زيت، كاس ونص زيت. ندير هكا، نضيف كلش à la fois، نزيد نص كاس، اسمحوا لي، بسم الله. هذا الكاطو هايل، خفيف وماشي مكلف ويخرج لكم. راني حندير كاس ونص هاوليك ونزيد كاس سكر، بسم الله. هي كاس ونص بصح انا ندير كاس وربع، نحب نقص شوية السكر. نتوما ديروا كيما تحبوا، تحبوا ديروا كاس ونص، تحبوا ديروا كاس وربع، اختيار ليكم. هاوليك ونخدم كلش à la fois ونزيد لها zeste de citron، درت كمية كبيره. نخدم كلش à la fois ومن بعد نرجعوا une pommade ونتلاقاو. خواتاتي استناوني، مازالهم des étapes. خواتاتي بعد ما تحصلت على هذا القوام، ماشي شرط تواسيو بال batteur، بيديكم ولا بال fouet. دوك نزيد لها، عندي هنا هذا الكاطو تاع noix de coco، نزيد لها 4 مغارف كبار تاع noix de coco، ونزيد لها 4 مغارف كبار تاع la maïzena، قيس نص كاس، بسم الله. هكذايا ثلاثة، la troisième et la quatrième. هاي ليك خواتاتي، نزيد نضربهم bien، ندخلهم بال fouet، ماشي شرط بال batteur ولا بال pétrin، غير بيدكم ولا بال fouet حتى تدخلوا هاد المكونات. يعني حاجة سهله، ماشي حاجة يعني مكلفة ولا يعني تشد اليد، في 5 دقائق تحضروه. صدقوني غير هاد الكاطو هايل وهشيش غير ما شاء الله، ويخرج لكم، يقطع لكم، c'est des boulettes بال noix de coco. هاوليك هكذا هكذا خواتاتي حتى يتجانس كاع الخليط، ومن بعد نضيف لها الفرينة دوك. ونضيف لها الفرينة كما قلت لكم كاس، سمحوا لي، كيس ونص تاع الخميره تاع الحلويات. هاي لك خواتاتي، دوك ندير الفرينة ونوريكم القوام تاع العجينة ونقول لكم شحال المقياس تاع الفرينه. استناوني خواتاتي، مازالهم des étapes. خواتاتي هاي لك العجينة كاش جات، ما تجيش ناشفة بزاف، ما تجيش طرية بزاف، ما تجيش تلصق، تجي هاي لك طرية بال هكذا متوسطه. يعني والله هايلة، والريحه تاع القارص كما قلت لكم درت كمية كبيره، جات الريحة تاع القارص مع la vanille دايرة حاله. واش حبيت نقول لكم تاني بالنسبة للمقياس تاع الفرينه، دخلوا لي 5 كيسان وربع، هاوليك même pas ربع، 5 كيسان وربع. يعني الكاس درت نص، 5 كيسان ونص، هاوليك قعد لي مربع، يعني نص كاس قسمته على زوج. هاي ليك 5 كيسان وربع، نص درتو، ربع درتو، قعد لي هذا ربع. دوكا نخليها ت reposer. هي الحلوة كي ديروها ت façonner وها تخلوها ت reposer 10 دقائق حتى 15 دقيقه، يعني قد ما تخلوها ت reposer bien تجيكم ما شاء الله. ماشي غير تخدموها تروحوا ت façonner وها، تروحوا ديروها في السنيوه، خليوها تشد روحها bien والمكونات تدخلوا في بعضهم باش تبدا ت façonner فيها. دوكا اخواتاتي نخليها ت reposer كما قلت لكم 10 دقائق حتى 15 دقيقه، ونبدا نديرها كويرات ونوريكم la suite. استناوني، مازالهم des étapes. خواتاتي هام ليك des boulettes، انا déjà درت زوج سنيوات يطيبوا. هاي اللي كاش ديرهم boulettes هكايا، ومن بعد ديروهم في البيض هكا وديروهم في noix de coco. تحبوا même ديروهمش في البيض، ديروهم في noix de coco، يشد noix de coco فيهم. هاوليك، ومن بعد تحط ديروا لها هكذا فتحه في الوسط وتحطيها في سنيوه وبعدهم على بعضهم. انا اللي عندها papier cuisson دير papier cuisson، انا خلاص papier cuisson، درت الفرينة هكذايا خواتاتي حتى نكمل. دوك نزيد لكم حبه، هاي ليك، ها هيك حبه درتها كويرات كما قلت لكم، خليتها ارتحت 10 دقائق حتى 15 دقيقة هكذا، واني ندير فيها هكا، بسم الله، نديرها هكا، ها تشد روحها، تسقموها légèrement شوية وتحطيها في سنيوه. دوكا نكمل la suite، نتلاقاو في طبق التقديم. خواتاتي استنوني، طبق التقديم. هاي لك خواتاتي، هاي بردت، هاي خليتها بردت، درت لها décoration بالمعجون abricot. واش حبيت نقول لكم خواتاتي، هاي نقسم لكم حبه قدامكم. هاي شوفوا، جات خفيفة بالبزاف، جات روعه، جات ما شاء الله، جاتني 50 حبه، الله يبارك. صدقوني غير المقادير المضبوطين، سيوها ما تندموش. واش حبيت نقول لكم تانيك، ماذا بكم ت abonner وني chaîne YouTube، تفعلوا الجرس وديروا les j'aime وت partager و le maximum. ان شاء الله كي تسيوها تاكلوها بصحتكم. سلام.